شاهد أول رد فعل من قائد المنتخب الأرجنتيني ليونيل ميسي عند سماعه أذان الفجر، ويفاجئ العرب والمسلمين بهذا التصريح، ويسخر من الغرب وألمانيا بسبب دعمهم للشواذ. شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ، عطر أفواهك بذكر الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. صرح قائد المنتخب الأرجنتيني ليونيل ميسي وأدلى بتصريحات لوكالة الأنباء القطرية وقال: هذا هو أفضل مونديال أشارك فيه في حياتي. لقد شاركت في العديد من المناسبات في كؤوس العالم الماضية، ولكن هذه النسخة استثنائية بمعنى الكلمة، لأنني شاهدت فيها العديد من المميزات التي لم يتخيلها البشر. وأنا أعلم جيدا أن الدول الغربية تنتقد قطر والمسلمين والعرب بسبب تنظيمهم لهذه البطولة، لأن هذه النسخة استثنائية ولا يمكن لأحد تنظيم مثل هذه البطولة فيما بعد، حتى كأس العالم القادم الذي سيقام في أمريكا وكندا والمكسيك لم ينظم بمثل هذا التنظيم. فهنا الناس رائعون ومتدينون للغاية، فنحن نتحرك بكل سلاسة حتى خروجنا من الملعب، وحتى الجماهير الأرجنتينية تتغنى بالشوارع ولا أحد يعترضها، مثلما كان يحدث من قبل في كؤوس العالم الماضية. فقطر أثبتت للغرب فشل أقوالها المتكررة أن قطر والعرب لن يستطيعوا تنظيم كأس العالم. ولكن أنا اندهشت أن الآذان يرفع في الجوامع الساعة 4 فجرا، والمواطنين المسلمين ينزلون ويؤدون صلاة الفجر في المساجد. فهذا المشهد لم أرى في حياتي، ولقد جعلني هذا المشهد أشعر بأشياء كثيرة لم أشعر بها من قبل. وأسأل نفسي: من يستطيع أن يستيقظ من النوم في الساعة 4 فجرا ليقوم يصلي في المسجد؟ فالإسلام به أشياء عظيمة جدا. وقرأت هنا في بعض الكتب الموجودة داخل فندق إقامة المنتخب الأرجنتيني على مدى تسامح الدين الإسلامي، وقرأت أيضا عن النبي محمد. فأنا ما زلت أقرأ حتى الآن، ومتأثر جدا بما فعله النبي محمد في نشر الدعوة الإسلامية. فالغرب وخصوصا ألمانيا لم تحترم العادات والتقاليد الإسلامية، والتي دعت هنا في أرض الإسلام للترويج للشواذ، وهذا أمر نرفضه جميعا. فنحن نلعب هنا كرة القدم، ولسنا هنا للدعاية للشواذ أو المثلية الجنسية. وفي النهاية لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل ما هو جديد.